በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ሰላም አባሽ ዮሐንስ ሰላም ኩልኩም ምእመናን አብርሕቁን አብቀረባን ዘለኹም እትፈልጡንን ዘይትፈልጡንን ዝረአኹምንን ዘይረአኹምንን ንኹልኩም ድምፃይን ሰላምታይን ለኸልኩም ኣለኹም። ለማዓልቲ ናይ ምዕራባውያን ልደት እዩ። እትተወለደ እቲ ኣብ ቤተልሔም ዝተወልደ ንሱ እዩ ካሊእ የብልናን። ናይ ታሪክ ኣቆፃፅራ ጉዳዩ ናይ ታሪክ ኣቆፃፅራ ጉዳዩ ከምናቶም ልደት ጥራሕ ዘይኮነ ሎማዓልቲ ኣብ ዓድና በዓል እዩ። ኣብ ከተማ ይኮነን። ኣብ ከተማማ ተመቕሽቲ ጥባሕ ማህፂ ዝብልኹም ኣብ ዓዶም ኣብ ኣስመራ መፂኦም ሚነዋለ ሰርሕዮም ቀዳመ ሰንበት ተሓቢአይኩም ክዛረቦ ዘለኹ ሚነዋለ ቀዳምሉ ማሕፂ ሰርሕዮም ኣብ ዓዶም ግን ሎሚ ማህፂ ኢሎም ነቲ ሰብ ይኸልክልዎም። እቲ መፅሓፍ ብላ በሃፈገፅከ እዩ ዝበለ። ኣብ ዓድና ሎሚ ኣብ ማእኸል ኣስመራ በዓል እዩ። ክልተ ቤተ ክርስቲያን እዩ ዘለና ብኪዳነ ምህረት። እታ ኪዳነ ምህረት ኣዴና ማርያም ጓል ሓናን ኢያቄምን እያ፣ ካልእ ኣይኮነስን። ኣብ ሓድሽ ኣበባ ግን ገሊኦም ፀይቖሞ ነቲ ቀሺ እዚአን ክልቲአን ደቂ ሓትነታት ኢልወን። መን ሓትነት ኹን ማሳይ ዝወለደ 3 ዋልድ እየን። ኣደ ሰሎሜን፣ ኣደ ኤልሳቤጥን ኣደ ሓና 3 ተነዋልዱ ማሳይ። ኪዳነ ምህረት ከመይ ገይሮም ከም ዝበልዋ ኣይረኸብኩን። ኣብቲ ዲክሽነሪ ኦብ ኢትዮጵያን ኢሎም ፀሓፍዎ ሳልሳይ ቮሊዩም ርአ እኳ ምንም ኣይገለፀን። ግን ሎሚ ኣዴና ማርያም እያ በዓል እዩ። ኣብ ሃገረ ሰብ ኣይሓርሱን። ኣብ ኪዳነ ምህረት እንድያ ኣስመራ 4 ኣስመራ ተራብዓይቲ ፅላእ ቤተ ክርስቲያኑ ኪዳነ ምህረት እያ። እቶም ኣሕዋትና ናይ ምዕራብ ከለንደር ሎሚ ኪዳነ ምህረት እዩ። ብዓድና ብምዕራባውያን ከዓ ሳይሎም ኣብ ኢየሩሳሌም ልደት ኣይፃበብን እቲ መንግስቲ ናብቲ ቤተልሔምን ጎልጎታን። ኣብ 4ይ ዓመት ትንሳኤ ግን ፅቕጥቅጥ ኣሎ ብዙሕ። ነቲ መንግስቲ ግን ክሳይ ክኾንሉ ከሎ ሎሚ ክርስቶስ ልደት ምዕራባውያን ሎሚ መዓልቲ ጥራሕ እዮም ዘኽብርዋ። ልቢ በሉ። ኣብ ቅርዓት የዛረብ ዘለኹ ዝመፅእ ዘሎ ወርሒ ኣኽብርዎን እዮም። ንሕና ግን 12 ግዜና ልደት ነብዕል። ኣይትደነቑ፣ ፀላዕላዕ ኣይበልኩም። ዋላ ሕማማት እንተኾነ ሕማማት እንተወዓለት እቲ 29 ስግደት የለን። ግን እቲ ናይ ሕማማት ጸሎት እዩ ዝጽለ። ኣብ ሕማማት ቅዳሴ የለን፣ ሓሙስ ዝግቦ ጥራሕ እዩ። ስለዚ ሎሚ መዓልቲ ኾነ ታሕሳስ 29 ወይን ከዓ ጃንዋሪ 7
ناي تاريخ اللو وطا ينبري استولد نص خالي بنانا نخبرونا لومين نحناكم زبركم 10 جزء بعمس لذلك كريستوس نخبرنا المحجة ذاري وكم رباش رمو برنارد نايب رأي فتاوي نيرو حدا يهوداوي أب حدا أهقوراوي أخيوات راحبنا سمعنا دراشين تلفوني وسيدون ويبوه مش مساقو بتعم يقربني يحبرني يستناقدني نيرو بتمستانكو وموزي أمانية تمبل انتهبنا كخيلني أناس مقدس كله بلي كده أنا نببالو حزبي قن نتمنى قصع مودالي لهم جي نقرأكم إن هيجي قمت لأمي سلام اسبالني أي ملكتك كان يوم طبو بعد يقول لك حيب لك كايلن وجون جولاي ماري كريسماس كتب لنا تخيل خايل يوم نمنتاي كل سنة نخبر 20 ساعة بنهنا تاريخ شوعته بمعرباويان تاريخ أدينا مريم كده نمهرة تبهيلالا هقر سبا يحرسونهم أي يعصدونهم أي يصهيونهم من ما يقرصونهم أبكت ماقن نقرأكم تمغشتي سنبت دحر غرب بلون نمنتاي لو متولده جانواري شوعته تولده نجحنا النتنا كباي جميرو أنا خدحن زمالتي كريستوس مستمعالتي كنا انتو استولدنا نخبر ذلنا تلانا مرس ياب أخلاقها أي لومي مركزنا أي بهالين ناي كريستوس بعالي مركزنا جانواري شوعته معاتهم ساعتون يملكتهم مناتاتهم نقرقن نعو أخبرين بلو منا نايو علوم قدايو نحنا نزارك زلنا نايو علنايو كريستوس ولد أب بملكوتو وولد مريم بتسبيتو التبهلي لو ممكن كخبر خلوه نخبر علنا ناي كريستوس كويو كلته لذات عين بلنا تلذات حدايو معالتنا هنا هنا أقوص أسرائنا تفعلالنا أمبري بخلاي تفعلالنا ربعي ميسكو بزحن كحراني رويو إتي أبوساتنا زمعايا شو أو إقر خلي عاوز فالس التبهلة نصب ربعي ميت زنباركو كملكتهم يخيليون اتشعو بيت كريستيانا كندي حقوت قطق حليفايا بيت كريستيانا اسكندريا مالتي إثيوبيا نبرتنا أقسم هاي نبرتن شعو أبا سلامات قاعد مصاي نبرتن نحنا تقم ذي نبره بشحين حموش تميتن أسرانيو كن مو ذي نبره قن اسكندريا تشكماتو نقضي أبير لو ما يقرفونان حدنا مخادو أشقار سلازغونيم سلازي كلانا لما عالتين تخبرنا يو كنخبر لنا كلانا مهرتيا إذا خلانا مهرتك عدينا مريم يا كنت مريم دنقيبنا مريم ما سألوا أنا بزحة التطوعة مريم دنقلقل نسايا تا مهراباويان لومي
ልደት ወዳ ዘኽብሩላ እታ ንሕና ኸኣ ጃንዋሪ 7 ወይ ታሕሳስ 29 ነኽብረላ እያ ባለ ማርያም ናይ ካለንደር ጉዳይ እዩ እወ ኣብ ትንሣኤ እውን ንፈላለየሉን ኣብ 40 ዓመት ንራኸበሉን ኣሎ ግን ንሱ ክርስቶስ እዩ ካልእ የብልናን ኣብ ኢትዮጵያ ግን ብዘመን ንጉሥ ሰርፀ ድንግል ሰማዕታት ዘክርስቶስ ተባሂሎም ነይሮም እዮም ቅድሚ ሕጂ ልዕልኩም ድሕር ተንከፍዎ ገልጸልኩም ሃፀይ ሰርፀ ድንግል ዝነገሱሉ ጊዜ ሓደ 36 ቅዱሳት አንስቲ 12 ሐዋርያት 72 አርድእቲ መሪጹ ዘውዲ ገይሩ ቶም ነገስታት ነቲ ዘውዶም ይሓስብሉ እዮም ተጣቢቦም ምስ ሓዝዎ وأنا كرسوس يلو أنت كنت هو خاب دنقل خابتا سعادات وليدا حجخا ماليشة وليدين السؤال ما يكسنا يبعلو انباريبة تغسان أي تقبلتون حتى إذا دنقلقن اليوم نتسوأي سمعت هذا كرسوس يوم زبهلو تاريخ تنكيف كاس الذي يحلف يضلكم ذلكم بر زرباي نايلهم معدتيهم قداسيون نقبرنا كده أنا مرات اسكندرية تحساس صوم سلازغونة قداسيون اللوة نحن قلن ككم كلتنا ككم بطانانيو እጂ እወ እቲ ቅዱስ ያሬድ ዝገበሮ ናይ ልደት ኣብቲ ናህና ታሪኽና ንገብሮ እቲ ታሪኽ ከይተወሰነ ግን 400 ተወሰነት ታሪኻት ብድሕሩ ባህሪ ሓሳብ ዝበሃል መፅዩ ነገር ግን ዲሜጥሮስ ኣይኮነን ዝገበሮ بزبان ديمتروس لتجبر إمبري ديمتروس أي جبرون لمنتاي صادق مهرنا بينهم يوم ديمتروس كما أثناتيوس مرتي أي نبرون كم ديوناسيوس مبل 14 أي نبرون من قدسيو كتنكو خلقو نحدش نقر طلع على عيبركم ديمتروس باري حساب زقبرلو كلت عين غوران قن قدسيو بزمانو سلازقونايو نمن تايتا العلوة اللون تقونو تماهيرين دي أبيني سهولا سيت كوني لسبحينا مخابة محرنياكو هايو إن أنت ولا استقروا يوم جنبا محرنيات ما يريو ديمتروس لومنا اسكندرية مسكركو كن هاي فالكاني لومني بزبانو سلطة قبرن براي كونن لومني مو لوم معالتي لدت كل معال سلطة نخبرو اتي لوم زي خبر ذل بعل ناي كلنا خرسوسيو ان فلاليلو نغرن زين فلاليلو نغرن الله اتي زفلالينا انا نخهنات قدفو اتي زراخبنا قلنا لكم كاثوليكاوي بتي كريستيان تمصير حقون يعني عند سلاسيه مصيوم
زرخبنا انتايو بعلو خرصوص يرخبنا اتي حدش كده أننا يكون لنايو بروتستانت أي وصغلون نحنا ناس وصغنا له مستبقوا نايكون لنايو ليتون كدان نايبعنا السم ليتون جن نحنا قامقا يكون غريخيو نتم حواتنا نقار صحابكمنا نبلوم اقرأي سلا حاطره مال الشمقيله اي كيد لا تنقار زتولدك حدا كرسوس كويو نسقان كل سما الحين خون ينبري نخلتن 3 سنة يكونن لما كرسوس نمنتاي تولده تبال كله ناي ناخو من نقن منازم ورن دحر نازم موطن كدحن نانا نكلنا نخدحنا نسوم دحنا سنذلي سلازم ثمنا ركعدنا اسنا يارير قال يوم زتقمو يارير روما كاثوليك اينورن كاثوليك مالت أرثوذكس مالت ناي كلنا سمت قوانا كيا كاتمو خلو كاثوليك كوينهم اتيوم كوصو خلو أرثوذكس كوينهم وصيهم اتسم ناي كلتينايو اتي مبل 19 باتريارخ ألكسندر كصحف كله The Catholic Church is suffering everywhere يذبالي كوصو خلوغن اتوم 318 أرثوذكس كوينهم اتيوم كأريوساويان كوينهم دحر قل اتا معرف كاثوليك إلا نحنا خا أرثوذكسنا عندنا خا كاب أرثوذكس خا نحنا مسراقاويان تبهنا نمنتاي قريخن راشان سلو زلو أرثوذكس لازلهم مع التيم تتولد ناي أقوص أسرع قدا يمبر حدا خرصوصي توليد ذلو بحنسا أمزا خبرونا يرم سقعرا بعي ميتي قن سدت سلازنا بره ميوقنا بر كان ناس حبا خايزنا بره سقع ودي إلياني قدست إلياني المسء نتانا كريستيان ذو وهب الناس حابوا يوم زخبروا نيرهم نمنتاي ديوكلتيانوس كلمو خندي نيرهم يوم نصهم كا روماويان قيصارات يوم نيرهم ودي قدس إلياني مسناقسي ناي هيمانوت نسان نتوهيبو بحنسا أنا نخبر نيرنا ناي هيمانوت استرخ به اتم دوقو مسموصو سنحو خاتو ودحوو جوليوس أبوستاتا زبهار مسمسة عندنا بتخشان أبصقم أتيا نقرقن بسين تتبهله نخرس النهاي ما نسكتف زخالة يلنو ديوكلتيانوس دخيمو يوم اسكندرية أنطاكيا قريخن راشان كارلوهم ببخلهم أباناقن اتناتو صقم أي بس حنان إتا شحنا حموشتميتن أسرت حموشتنيا
ጸገም መጻሳብ ዓድና ሱኻ أما خلنا هنا ينبري እቺ ሰማዕትነት ዝነበረ አይኮነ ንምንታይ ዝኹሉ ነዝሎም ተወልደ ወይ ከዓ ጃንዋሪ 7 መዓልት ነኽብሮ እንኮ አምላኽ እዩ ወልደ አምላኽ كنقدر قيم حجنا قالوكم ثم አዲስ አበባ تفلطوهم بس يوحنس ቤተ ክርስቲያን ከሐልፍ كله ካብቶም هنا እዩ خدانا يرؤيو وتلخلن اي اتا سموك كالكاين له وتلخ كاثوليك خوسيو شجرنا ذلو أبت كريستيانا زي سمهرو مهران سلز بزحنا تشجرنا ذلنا أبروما سلز فلطم نوركب على بساونا أسرات كونه أو نبولس جنا أبتي بالعلاي كيف بصحو أو نذكرياس مجابو خلوبتي كاثدرال مع حلفين سيركم مع الكوم بلهم نمنتاي نفقري ثلاثة فرنا وني لنا أبنا من يوم شمو ببلهم سمو مثل حنا تحت قبر كيدكا نابو أمي أنا خاف ليتين انت قبر نروما سجدكمني اليوم سوق نقرني نروماسي انت قبركم سجدكمني كفالة مساعدهم انكم سجدكمني تفاليتات يقوم الله اي تخيلكم لنا يقولون يوم نمنتاي مثالي نقرن نمنتاي زي خرج لكم لهم أبون تغرقوا مسكال اللوم مسحاب قدس اللوم بس مسحاب قدس أبدي لبوبولو إتي 30 كندين قرنا ذلنا حدث كده على ما يقبلوني إسران شوعتني ذلنا 8 حدنا اللو تبعي الحراي نقصره ناي ابن جبرول مصحف السين عنان تاينايو اتم بروتستانت اي كونن زبولو نتي مقاباويان اي تقبلوون ازلوم زلو مقاباويان ابيجكم ناي صرص ايدا بابلونيان ميثولوجي يمبري نايتي ماتاتياهو ايكونن تمقدمو مقاباويان زلو ناي صرص ايدايو اما چمو داتايو ماتاتياهو اتي زلو لوم انتايغا سلالة جميل كاتولن كسهندي اسهو كوي زلوخو زلطه سب نتعاول نتموقيا خونه نتزخونه نقلل له احنا حاجة لجاتنا نبين حاجة كريستوسيو ناي تاريخ أقوى رايو السغان يروساليم بتاعم السبوقيو نتبعال نمنتاي بتي أرسلو بتي كموت خلو حلوة تعمي سنة نيرو ناي جوردان منغستي فهري انكو عبسحنان لومي ندح رايك عبسحنا أملاخ أبرحوا ظلكم من أبقربان نخلكم يزفتوكم نخلكم يصلي لكم نخل ناخاتكم ترح زيكونس يقرمكم نتبس مراد اللهم من محدار اسلي نتم محدار اما خلا مبرا انت خوينها نتم داعشين
نتم لبنان زلون اصلي يلوم ين من تاي نعلم صلت كنصلي كلنا حدا قالنا امبري حدا قال لي عين بلنا نتم اسمر زلو استهزب كو تشوقني زلو تهزبي تشوقني زلو لب هبو أبدانينت كان حراتيو قدائنا نبر زلنا نسخاها سمع تقع هي تقاقا خايو يا أخلقايو تملس كنت قدائي ذلك كاني انت زي سمع خاقل كترخ باخا بهذه السلاسية تمهر نشتغل له صرح ومسارقو قويوم قاب صلاعي خادمو بزي كلو الورحت قويوم صلاعي بزي كلو مرحت نسخاقا صباح كما اخد كونخا نحنا قن بيت كريستيان نصلي لك نصلينا نابل بغاخت ملس نهزبي عدي يوها من عليك هبدا غندري نايزي لأنت واقعنا 6 حسب انتاي قاتلنا ندحرنا زي خوينكا لو مسي ندحر قاتل نتخونو وندحليم يقرب ندي زلخو خموت نجركا خموتي لا لمنتاي انتاي كوينو خصو زي محورو زبل تاريخ صحافيكم اصلا زخص صباحنكو تقاقي خاذ اللغة تقاقي خاذ اللغة دانيا زي بلو قد زي طفو محلقة زي بلو صباحا دفو تبهيليهم بايسة زي بالله عدي من قصة بلاي تغيل نخا ينقروا قائم ثم ناس كسر ليسي نزيد ينقروا قاتغينهم ما يتأمنون انت زي تأمنوا خاش الزروا هاي الصحافة له صباح بتاريخ كوين خمسيو أنا كو نميدا زخدكو ني ارسرات واقو مسير لني انبري ليلا نقول لا تقول انت تفلت نيري اي مخدكون نيري بس سرح خو سرح اي مسرح خو نيري مستطعس الخاتون اي تعسني بتي تعدي كابي نايتوبيا قزات وسيالا نقرقن بأخذكم ودي ارتراخ هرم بأخذكم قال ارتراخ تكتر كتهرم كتبكي ايدلني ارتراكو حد دخل التخرم تعدك ويا نيرا سمعتي كلكم كن كلكم يزارب زلخو نقولكم ذاك ارترا فتوكم يعني لومي بعل ناي كله كريستيان زغنايو نخبره لنا نحنا روما كو عبابة سخسيانيا ده على قسطنطينية مسياب قسطنطينوس نحنا بيت كريستيان كتبها الكلة نسوم بتخسيان بهال نحنا بتخسيان بهال حانت بيت كريستيان هوريا بيت كريستيانو لأجزابير انت أتريا بدو مخبر كله ناي كلنا ايا لو من باري تولده نسويو تعرف سقلة تساقل ذا الحنان أملاق نسوي حدا قليبنا لنا وانقا نساتهم جازون تبلو نحنا ها يسوس نقول لنا اتا خرصوص قن قرخيا كلنا نتقم اللعنة
نباخون باري أبو غشي قد فكم يمالت مثل سمن كما قات أمخا نايم إراباويان عمت موداتان مجمرتانيو خونيو سقاشعو زياوهيري حلواناتم رحوق ظلكم كلكم بقى أبو غش يوهانس قركم حدا حتو أقداسن تلكم كتلوخو لا يتقولوكم نقرقن انتاي فلالينا يكونن زبهال كريستيانو اتم بروتستانتي مس روما سلتباسو مقدم حيزم مسيوم نقرقن اتربعته ونقل حدش كدانا اللوم زي قبلوا مساعرت زلو اللوم بس تأمر زبهال قال زبهال بعدنا تقبره ثم قاتل لخن ونا يقبلونهم نحنا خان نقبلهم زي نقبلون الله لمنتاي كل صحف مصحف يكون بس الكريستيان كتقبلوا الله بتكسان زي تقبلته مصحف أين نببننا نبخايو أبو غشي بلو نقع رحس بعال يقبر لنا نخلنا اتناي نحنا بعالكا ملخ حل في نخلنا قنت نسو ناي كرسوس نحنايو لو من ناي كرسوس نحنايو ناي معال أقوص أطراف اللي يزلوه ناي معال أقوص أطراف اللي يزلوه نقر قنت نستروساويان انتو خوينهم مسانا خونه مس كاثوليك كونه يلون اتوم جهوبا ويتنس مسانا يلون مس كاثوليك يلون مس بروتستانتون يلون بلو ناي كلنا بعال كاب كونه كلنا سبو بعال يقبل لنا أملاخ آمين اتنا هنا يخبر لنا سلام كن أبو غشي يوهانس شمكا أش يوهانس بلكا مالسي أيتابخا الراي سلام كن بولو جاهر مس كلنا كن بروح بعادي قبر لنا ملاخ سلام كنهم آمين سلامكم يبزح الله آمين أملاخ كبري خلنوس التي تبقى جزية سنحنا جزاوير خبري بسكن نقولاتنا بروح بعالي قبرلنا نافتي بيت كريستياننا كولو دمان كلنا بسلام بتعنا كل من فتاو بارقوت كرتحنا فقد عملاخنا يخون